خالي، يا خالي، خالته، مرحبا. ليش نايمة هون بهالبرد؟ لك ليش نايمة هون يا عمري، ليش؟ شبك، شو عم يوجعك؟ غطيني يا بنتي. غطيكي، بغطيكي بنور عيوني بغطيكي، بس ليش نايمة هون يا عمري، ليش؟ غطيني. لك مغطاكي. بردانة؟ إيه بردانة. طيب تروحي، نروح من هون، تروحي تحاكيني كلمة بس رح غطيكي بس. برد برد. ايه والله رح غطيكي، رح اخذك من هون كل هون، رح نقوم من هون كله، تمام؟ يلا يا رب، خليكي، لا تخافي، لا تخافي يا ماما. امي، لا تخافي، بدنا نغطيكي، بدنا نغطيكي. شيل في الحرام، شيلوا معي شباب. بسم الله، بسم الله، يلا يا رب، يا رب. وين بدي اروح؟ نروح على البيت، على بيت. لا تخافي، قومي شوي هيك، امشي شوي، برافو برافو. وين رايح؟ ما تخافي يا خالتو، البيت يا ماما، على البيت، رحنا على البيت. كيفكم؟ يلا يا رب. وين اخذيني؟ المشفى، المشفى، ها؟ يلا. ايش بدك تاكلي؟ ما بعرف. بدك تكرم عينك، شو بدك تاكلي؟ اجيب لك شاورما؟ شو؟ يلا انا رايح اجيب لك اكل وإجي، ايه؟ يلا قومي ناكل. قومي شوي ناكل، جبنا لك الاكل. يلا. مين الصحة وهي؟ لك ان شاء الله الف صحة. ان شاء الله الف صحة. يا جماعة الدنيا زمهرير. هون كانت نايمة الخالة بهذا المكان. هذا المكان طبعا غير انه درجة الحرارة -5، وغير انه ما في مأوى ولا اكل ولا اي شيء، لكن نحن اخذناها حاليا لمكان مؤقتا. لكن اذا بدكم الخالة ما ترجع لهذا المكان، ما ترجع تبرد ويصير فيها اللي كان صاير، لازم كلنا نشارك لحتى نقعدها بمكان يكون فيه على القليلة صوبيا. فبدنا منكم همتكم. طبعا هو كفالتها $150، والله يجزيكم الخير يا رب يا اخوان، وان شاء الله يا رب بميزان حسناتكم جميعا.